You're watching Arabic Go Easy. Hi everyone, Assalamu alaikum. Welcome again to my channel. Today we will learn 20 new Arabic words for home furniture and appliances. Let's get started. تلفاز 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 ثلاجة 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 مكنسة كهربائية مكنسة كهربائية مكنسة كهربائية مروحة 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 مكيف الهواء مكيف الهواء مكيف الهواء. This one is very similar to the English word microwave microwave microwave. مكواه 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 خلاط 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 منشفة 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 مصباح الطاولة مصباح الطاولة مصباح الطاولة مكتبة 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 أدراج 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 صنبور صنبور or we can say حنفية حنفية مرحاض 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 شباك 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 باب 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 سجادة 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 رف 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 غرفة المعيشة غرفة المعيشة غرفة المعيشة غرفة النوم غرفة النوم غرفة النوم. Good job everyone!